أهلا بيكم في تحليل معمق جديد مصمم مخصوص عشان يساعد المستمع يستخلص أهم الأفكار من مصادر مختلفة عن موضوع معين. النهاردة بنغوص في عالم العناية بالبشرة، علامات التقدم في السن، وكمان العلاجات المتاحة. المصادر اللي اعتمدنا عليها يعني متنوعة جدا. فعلا معانا مقابلات مع دكاترة جلدية وجراحين تجميل ليهم خبرة كبيرة. ومعانا كمان آراء خبراء بشرة معروفين بتحليلاتهم وملخصات أبحاث علمية، ده غير طبعا التجارب الشخصية اللي بنسمع عنها كتير. مظبوط. مهمتنا بقى النهاردة إننا نحاول نفك التشابك وسط كل المعلومات الكتير دي والدعاية اللي بنشوفها. هدفنا نوصل لخلاصة عملية يعني ومبنية على أساس علمي. عشان نقدر نحافظ على بشرة صحية بغض النظر عن السن. بالظبط. كلنا عارفين قد إيه الموضوع ده محير بصراحة، يعني طبيعي ولا كيماوي، روتين بسيط ولا واحد معقد، الأكل بيفرق فعلا ولا لأ؟ أسئلة كتير فعلا. خلينا نبدأ ونشوف إيه الزتونة. طيب لو عايزين نبدأ بالأهم بقى، أقل القليل اللي ممكن يتعمل عشان نحافظ على صحة البشرة حسب كلام الخبراء، إيه حجر الأساس؟ واقي الشمس. بصراحة دي نقطة ما فيهاش أي نقاش تقريبا. دايما بنسمعها دي. ولما بنتكلم عن الشمس الموضوع مش بس UVA و UVB اللي هي بنقول UV aging و UV burning. الأبحاث الجديدة دلوقتي بتوضح إن حتى الضوء المرئي، الضوء العادي اللي بنشوفه، والأشعة تحت الحمراء ليهم دور في شيخوخة الجلد وتلفه. يعني مش بس الأشعة فوق البنفسجية؟ لا، عشان كده الحماية لازم تكون شاملة. ودايما في نقاش بين النوع المعدني اللي هو فيه الزنك أكسايد أو تيتانيوم داي أكسايد والنوع الكيميائي. كتير من الخبراء يعني بيميلوا أكتر للمعدني. ليه؟ لأنه بيشتغل كحاجز فيزيائي على الجلد ومفهوش نفس المخاوف بتاعة امتصاص المواد الكيميائية جوه الجسم وتأثيرها المحتمل على الهرمونات وكده. فاهم. أهم حاجة بقى الاستخدام اليومي كل يوم حتى لو الجو مغيم، ويكون SPF 30 أو أعلى. كل يوم؟ كل يوم. بس في نقطة مهمة جدا لازم نوضحها. اتفضلي. واقي الشمس مهم قوي عشان يمنع شيخوخة الجلد المبكرة وبيقلل خطر بعض أنواع سرطانات الجلد، لكن للأسف مش بيمنعها كلها. للأسف. عوامل تانية زي جيناتنا، قوة جهاز مناعتنا ليها دور كبير جدا في أنواع تانية من السرطانات دي. فالنقطة دي مهمة، الموضوع مش مجرد واقي شمس وخلاص. مفهوم. يبقى واقي الشمس هو خط الدفاع الأول والأهم. تمام. طيب نيجي للتنظيف. بنسمع كلام كتير قوي، تنظيف مزدوج وغسولات قوية بتسيب الوش ناشف ومشدود جدا. إيه الصح وسط كل ده؟ كلمة السر هنا هي اللطف. التنظيف يكون لطيف. الغلطة الأكثر شيوعاً بصراحة هي استخدام الغسولات القوية دي اللي يعني بتجرد البشرة من زيوتها الطبيعية تماماً. الإحساس اللي هو البشرة بتزيق ده؟ بالظبط. الإحساس ده أكبر دليل إننا بنضر الحاجز الواقي بتاع جلدنا. تخيل كده إنك بتغسل قطعة حرير بصابون غسيل قوي. هتبوظ طبعاً. أكيد. نفس الفكرة. الأفضل ندور على غسول لطيف، ممكن يكون كريمي أو جل مفهوش رغوة كتير أو بيعتمد على الجليسرين مثلاً. في خبراء كمان بينصحوا بشطف الوش في الآخر بماء باردة شوية. ده ممكن يساعد على تهدئة البشرة وينشط الدورة الدموية شوية. تمام. والتنظيف بيكون مرتين في اليوم، الصبح عشان نشيل أي إفرازات ليلية، وبالليل عشان نشيل مكياج أو واقي شمس أو ملوثات اليوم. وضروري كمان بعد التمرين عشان العرق. أوكي. تنظيف لطيف مرتين يومياً وبعد التمرين. نيجي بقى للترطيب. هنا برضو في فريقين، فريق بيقول لك الفازلين أو الأكوافور كفاية جداً ورخيصه زي الفل. بنسمع الكلام ده. وفريق تاني بيدفع مئات وأحياناً آلاف على كريمات بتركيبات معقدة جداً. مين فيهم اللي صح؟ الحقيقة يعني إن الاتنين ممكن يكونوا صح. إزاي؟ الوظيفة الأساسية للمرطب هي إنه يحبس الرطوبة جوه البشرة ويدعم الحاجز الواقي اللي لسه كنا بنتكلم عنه. تمام. عشان كده حاجات بسيطة ورخيصة جدا زي الفازلين أو الأكوافور ممكن تكون فعالة بشكل مدهش. بجد؟ لأنها بتعمل طبقة عازلة قوية بيسموها أوكلوسيف، بتمنع تبخر المية من الجلد. دي طريقة ممتازة خصوصاً بالليل أو للبشرة الجافة جدا. المرطبات الأغلى بقى عادة بتضيف مكونات تانية، حاجات بتجذب المية من الجو للبشرة بيسموها هيوماكتنز زي الهايلورونيك أسيد والجليسرين. وحاجات بتنعم ملمس الجلد وبتملى الفراغات بين الخلايا بيسموها إيمولينز زي السيراميدز أو بعض الزيوت. فهمت. الخلاصة
أهم حاجة تلاقي مرطب بشرتك مرتاحة معاه، مش بيسبب لك حبوب أو حساسية وبتحسي فعلا إنه بيرطب. السعر مش دليل جودة خالص، موضوع الترطيب ده ممكن منتج رخيص يبقى أحسن لك من منتج غالي جدا. يبقى أساسياتنا كده واضحة: واقي شمس يومي، تنظيف لطيف، وترطيب مناسب. دي القاعدة. طيب لو حد عايز ياخد خطوة زيادة بقى ويشتغل على علامات التقدم في السن أو مشاكل تانية، إيه المكونات الفعالة اللي عليها الكلام؟ الريتينويدز دايما بتيجي في الأول، صح؟ بالظبط. الريتينويدز اللي بتتوصف من دكتور جلدية زي التريتينوين والأدابالين دي تعتبر الجولد ستاندرد، يعني المعيار الذهبي في مقاومة علامات التقدم في السن. ليه بقى؟ لأن في كمية أبحاث ضخمة على مدار عشرات السنين بتثبت قدرتها على تحفيز إنتاج الكولاجين بشكل حقيقي وتسريع تجدد الخلايا، وكمان بتقلل التجاعيد والخطوط الرفيعة، وبتحسن ملمس ولون البشرة، وفعالة جدا كمان في علاج حب الشباب. كل ده؟ بس هي ليها جانب تاني، ممكن تسبب تهيج وجفاف وتقشير في البداية. دي المشكلة. عشان كده لازم نبدأ بيها بالتدريج، يعني مرتين في الأسبوع مثلا، وبكمية قليلة جدا قد حبة البسلة للوش كله. تمام. وممكن نستخدم طرق لتقليل التهيج ده، زي إننا نخلطه على المرطب، أو نستخدم طريقة الساندويتش اللي هي طبقة مرطب خفيفة الأول، نستنى شوية، نحط الريتينويد، نستنى شوية، ونحط طبقة مرطب تانية فوقيه. فكرة كويسة دي. ومهم نفرق بينه وبين الريتينول اللي بيتباع من غير روشتة، ده أضعف بكتير وبياخد وقت أطول وممكن ما يجيبش نفس النتائج القوية بتاعت التريتينويد مثلا. معلومة مهمة دي. طيب وفيتامين سي بسمع عنه في كل حتة وإنه ضروري الصبح تحت واقي الشمس، بس في نفس الوقت في شكاوى كتير إن ريحته ساعات بتبقى غريبة أو لونه بيتغير ويبوظ بسرعة. هل هو فعلا يستاهل الضجة دي؟ هو فيتامين سي فعلا مضاد أكسدة قوي جدا. وظيفته الأساسية إنه يحمي البشرة من الشوارد الحرة، اللي هي الجزيئات الضارة اللي بتتكون نتيجة التعرض للشمس والتلوث والتوتر وحاجات تانية. ودي بتسبب تلف للخلايا وشيخوخة مبكرة. عشان كده هو مثالي للاستخدام الصبح تحت واقي الشمس، بيشتغلوا مع بعض كفريق حماية يعني. حلو قوي. المشكلة الأساسية معاه زي ما قلت هي إنه مش ثابت كيميائياً، بيتأكسد بسهولة لما بيتعرض للهواء والضوء، ولما يتأكسد بيفقد فعاليته وممكن يبقى مضر كمان. عشان كده مهم جداً شكل العبوة بتاعته، لازم تكون غامقة ومعتمة ومحكمة الغلق، والتركيبة نفسها مهمة. يعني مش أي فيتامين سي وخلاص؟ لا طبعاً، أفضل التركيبات غالباً بتحتوي على فيتامين إي وحمض الفيروليك مع فيتامين سي اللي هو في صورة الأسكوربيك أسيد بتركيز مناسب. المواد دي بتساعد على ثباته وبتزود فعاليته. وغير الحماية، فيتامين سي بيساعد كمان على تفتيح البشرة وتوحيد لونها، لأنه بيقلل شوية من إنتاج صبغة الميلانين. طيب يستاهل ولا لأ؟ بصي، لو لقيتي تركيبة كويسة وثابتة وبشرتك تقبلته ممكن يكون إضافة ممتازة جدا، لكن الجودة بتفرق بشكل كبير قوي، والمنتجات الكويسة منه غالبا مش رخيصة. فهمتك. طيب نيجي بقى للبيبتيدات، البيبتايدز وكريمات الكولاجين اللي مالية السوق دي، هل في حاجة منهم فعلا بتقدر تحفز إنتاج الكولاجين في البشرة؟ بالنسبة لكريمات الكولاجين الموضعية، يعني اللي بتتحط على الوش، الإجابة العلمية القاطعة هي لأ. لأ؟ ليه؟ جزيئات الكولاجين ببساطة أكبر بكتير من إنها تقدر تخترق حاجز البشرة وتوصل لطبقة الأدمة اللي هي الديرمس اللي بيتم فيها بناء الكولاجين فعلاً. يعني مش بتوصل للمكان الصح؟ بالظبط، هي ممكن ترطب السطح شوية وخلاص. البيبتيدات بقى قصة تانية، دي عبارة عن سلاسل صغيرة من الأحماض الأمينية، يعني أصغر بكتير. أصغر من الكولاجين؟ أيوة، وفي بعض الأدلة والأبحاث الواعدة اللي بتقول إن أنواع معينة من البيبتيدات دي ممكن يعني تبعت إشارات لخلايا الجلد عشان تنتج كولاجين وإلاستين أكتر. لسه الأبحاث مستمرة، لكنها خيار ممكن يكون ليه فايدة. تمام. طيب بعيداً عن الكريمات، مكملات الكولاجين اللي بتتاخد عن طريق الفم، خصوصاً النوع المتحلل الهيدرولايزد كولاجين بيبتايدز، اللي هي الباودر أو الحبوب؟ أيوة، في دراسات أكتر وأقوى بتشير لأنها ممكن تحسن مرونة الجلد ورطوبته من جوه، خصوصاً لو اتخذت مع فيتامين سي لأنه أساسي في عملية بناء الكولاجين نفسها. طيب وشوربة العظم بنسمع عنها كتير. شوربة العظم ممكن تكون مصدر طبيعي للكولاجين، بس بصراحة مفيش دراسات قوية بتقيس تأثيرها المباشر على الجلد تحديداً. ومن المكونات المفيدة كمان النياسيناميد اللي هو فيتامين B3، ده بيشتغل على تقوية حاجز البشرة
وبيحسن الترطيب وليه كمان خصائص مضادة للالتهاب، فبيبقى ممتاز لحالات حب الشباب والوردية والإحمرار. كلام مهم جدا عن اللي بنحطه على بشرتنا، بس في موجة كبيرة دلوقتي بتتكلم إن الأهم هو اللي بيحصل جوه جسمنا. فكرة عالج أمعائك تتحسن بشرتك. هل في أساس علمي قوي للعلاقة دي بين الأكل والبشرة؟ أكيد الأساس العلمي قوي جدا، وفي مجال أبحاث نشط جدا اسمه محور الأمعاء والجلد الجات سكين أكسس. العلاقة بينهم وثيقة ومباشرة. إزاي يعني؟ أي التهاب أو خلل في توازن البكتيريا النافعة والضارة في إمعائنا اللي هو الميكروبيوم ممكن يظهر تأثيره بشكل مباشر على الجلد، سواء بقى في صورة حب شباب، أكزيما، وردية، أو حتى بهتان وشيخوخة مبكرة. يا خبر. عشان كده نوعية أكلنا ليها تأثير حاسم. أهم عدو للبشرة هو السكر الزيادة والأكل المعالج أو المصنع. السكر ليه؟ السكر بيعمل عملية اسمها جلايكيشن. ببساطة كده جزيئات السكر بتلزق في بروتينات الكولاجين والإلاستين وبتخليها تتكسر وتفقد مرونتها، وده بيسرع ظهور التجاعيد. مشكلة كبيرة دي. والأكل المصنع غالباً مليان دهون مهدرجة ومواد حافظة بتزود الالتهاب العام في الجسم، وده طبعاً بينعكس على البشرة. طب والحل؟ نركز على الأكل الطبيعي الكامل، خضروات وفواكه ملونة ومتنوعة عشان مضادات الأكسدة المختلفة، دهون صحية زي الأوميجا 3 اللي في السمك الدهني وبذور الكتان والشيا وعين الجمل، بروتين كافي. تمام. في دراسات بتربط بين الأكل اللي مؤشره الجلايسيمي منخفض لو جي آي وتحسن حب الشباب، والأكلات المخمرة زي الزبادي الطبيعي، الكيمتشي، المخللات البيتية ممكن تدعم صحة الأمعاء. طيب الأكلات اللي عليها جدل دايماً زي منتجات الألبان والجلوتين، هل فعلاً ممكن يكونوا سبب في مشاكل البشرة عند بعض الناس؟ دي نقطة مهمة جداً لأنها شخصية لأبعد الحدود، يعني مفيش قاعدة عامة تنطبق على الكل. في ناس كتير بتلاحظ علاقة مباشرة بين استهلاكهم لمنتجات الألبان، وفي كلام إن الألبان قليلة أو منزوعة الدسم تأثيرها أسوأ، يمكن بسبب طريقة معالجتها أو الهرمونات المتبقية فيها، وبين ظهور حبوب أو التهاب في بشرتهم. والجلوتين؟ نفس الكلام على الجلوتين. ناس عندها حساسية أو عدم تحمل وبيظهر ده على الجلد. السكر طبعاً معروف بتأثيره السلبي على الحبوب عند ناس كتير. في خبراء بيتكلموا عن ملاحظات زي وش الألبان اللي هو حبوب حوالين الدقن والفك، أو وش الجلوتين اللي هو انتفاخ واحمرار في الخدود، أو وش السكر اللي هو شحوب وخطوط رفيعة في الجبهة. دي مصطلحات جديدة قوي. هي مجرد ملاحظات وصفية مش تشخيص طبي، بس بتلفت النظر لأهمية المراقبة الشخصية. لو حد شاكك في أكلة معينة ممكن يجرب يمنعها فترة ويشوف هل بشرته بتتحسن ولا لأ. تمام. نقطة جانبية مثيرة للاهتمام بقى، لبن الشوفان اللي ناس كتير بتلجأ له كبديل صحي طلع إنه مؤشره الجلايسيمي عالي بشكل مفاجئ. معقول؟ فممكن برضو يكون سبب مشاكل لبعض الناس اللي عندها حساسية لارتفاع سكر الدم. يا خبر، يعني حتى لبن الشوفان ممكن يكون مش مناسب للكل. الموضوع فعلا محتاج مراقبة شخصية. طيب بعيدا عن الأكل، إيه تأثير باقي جوانب حياتنا اليومية زي التوتر والنوم؟ تأثيرهم ممكن يكون أكتر من أي كريم بنستخدمه. للدرجة دي؟ فعلا التوتر المزمن كارثة على البشرة، بيخلي الجسم يفرز هرمون الكورتيزول بكميات كبيرة، والكورتيزول ده بيكسر الكولاجين وبيزود الالتهاب وبيضعف حاجز البشرة، وممكن يكون سبب مباشر لظهور حب الشباب أو تفاقم حالات زي الإكزيما والصدفية. يا لطيف. وقلة النوم برضه بتمنع عمليات الإصلاح والتجديد الطبيعية اللي بتحصل في الجلد بالليل، والنتيجة بتبان تاني يوم الصبح، هالات سودة، بهتان، بشرة مرهقة. دي بنشوفها كلنا. الكحول بيسبب جفاف شديد للبشرة وبيزود الالتهاب، والتدخين ده تقريباً أسوأ حاجة ممكن تتعمل للبشرة. ليه؟ بيدمر الكولاجين والإلاستين، بيقلل وصول الأكسجين للجلد، وبيسرع ظهور التجاعيد والبقع بشكل مرعب. يعني لازم نهتم بكل ده؟ أكيد الترطيب الداخلي مهم جداً، ومش بس بشرب مياه كتير. الأفضل نضيف للمياه دي شوية إلكتروليتات زي الموجودة طبيعياً في ماء جوز الهند، أو ممكن إضافتها عشان نضمن إن الجسم والخلايا بيمتصوا المية دي كويس. تمام. وطبعاً إدارة التوتر بالرياضة، التأمل، اليوجا، أي حاجة. النوم الكافي والجيد، تجنب التدخين والكحوليات، كل ده أساسي لبشرة صحية فعلاً.
وصلنا لنقطة حساسة ومثيرة للجدل شوية، الإجراءات التجميلية في العيادات. الفيلر بقى موضوع كلام كتير قوي، بنشوف ناس شكلها بيتغير بطريقة غريبة بسبب الحقن الزيادة، وفي كلام إنه ممكن يفضل موجود سنين طويلة مش سنة ونص زي ما بيتقال. دي حقيقة للأسف، وظاهرة الأوفر فيلينج أو الحشو الزيادة بقت منتشرة بشكل مقلق، لدرجة إن في جراحين تجميل كبار بيسموها وباء الفيلر. وباء؟ أيوة، المشكلة إن الشركات المصنعة بتروج إن الفيلر بيدوب بعد سنة أو سنة ونص، لكن الواقع في غرف العمليات مختلف. جراحين زي دكتور تيجيز باتل بيأكدوا إنهم بيلاقوا كتل فيلر متليفة متحجرة في وشوش المرضى بعد 8 أو 10 سنين. 10 سنين؟ حتى لو المريض نفسه نسي إنه كان حقن أصلاً. الفيلر ده مش بس بيفضل موجود، لا ده ممكن يتحرك من مكانه الأصلي ويضغط على الأربطة ويمطها ويغير طبيعة الأنسجة تحت الجلد، وده بيخلي أي عملية شد وجه في المستقبل أصعب وأعقد. يا خبر أبيض! ده غير المخاطر الأساسية وقت الحقن نفسه، وأخطرها إنه يتحقن بالخطأ جوه وعاء دموي، وده ممكن يسبب مضاعفات كارثية زي موت جزء من نسيج الجلد أو حتى العمى والجلطات في حالات نادرة جدا. مرعب الموضوع ده. طب في بدايل؟ في بدايل زي حقن الدهون الذاتية اللي هي دهون من جسم الشخص نفسه، دي بتعتبر نسيج حي وفيه خلايا جذعية وممكن تدي نتائج طبيعية أكتر، لكنها بتحتاج دكتور شاطر جدا وعنده خبرة ومهارة عالية في التقنية دي. طيب والبوتوكس؟ فكرة إن بنات صغيرة في العشرينات تبدأ تحقن بوتوكس كإجراء وقائي عشان تمنع ظهور التجاعيد، دي فكرة سليمة ولا ممكن تضر على المدى الطويل؟ هنا برضو في وجهتين نظر. يعني من ناحية البوتوكس لو اتعمل بجرعات صغيرة جدا وفي أماكن مدروسة ممكن فعلا يأخر ظهور الخطوط التعبيرية الثابتة اللي هي بتفضل موجودة حتى والوش مرتخي. لكن من ناحية تانية في تحذيرات متزايدة من خبراء زي دكتورة شيرين إدريس من إن الاستخدام المتكرر والمبكر جدا للبوتوكس ممكن يؤدي لضمور في عضلات الوجه على المدى الطويل. ضمور؟ يعني إيه؟ لما العضلة ما بتتحركش خالص لفترات طويلة ممكن تضعف وتفقد حجمها، وده ممكن يدي شكل مش طبيعي أو يغير تعابير وش الأساسية. فهمت. الحل الوسط غالباً هو الاعتدال، يعني بدل ما نحقن كل 3 شهور عشان نخلي الوش متجمد تماماً ممكن نكتفي بمرتين في السنة مثلاً، بحيث العضلة تتحرك شوية؟ بالظبط، نسمح للعضلات تستعيد جزء من حركتها الطبيعية بين الجلسات، وده يحافظ على شكل طبيعي أكتر على المدى الطويل. طب والليزر والتقشير الكيميائي؟ بنسمع مليون اسم ونوع، أبليتيف ونان أبليتيف وCO2 وفراكسل وIPL. إزاي الواحد يفهم الفرق بينهم ويختار؟ ممكن تبسط لنا الموضوع ده؟ أكيد، هو الموضوع يبان معقد لكن فكرته الأساسية بسيطة. ممكن نقسمهم لمجموعتين رئيسيتين. ماشي. أولاً، أبليتيف أو الاستئصالية، دي زي ليزر الCO2 أو التقشير الكيميائي العميق زي TCA بتركيز عالي أو فينول. كلمة أبليتيف معناها إزالة أو قشط، يعني بيشيل طبقة من الجلد؟ بالظبط. التقنيات دي بتشيل الطبقة السطحية من الجلد بالكامل اللي هي الإبيديرمس، وجزء من الطبقة اللي تحتها الأدمة السطحية. تخيلها زي ما تكون بتعمل صنفرة لطبقة دهان عديمة عشان تظهر الطبقة الجديدة اللي تحتها. صنفرة. النتائج بتاعتها بتكون قوية جدا ودراماتيكية، ممتازة للتجاعيد العميقة، آثار الندبات العنيفة، وأضرار الشمس الشديدة. لكن في المقابل فترة النقاحة بتكون طويلة، أسابيع يعني، ومؤلمة، وفي مخاطر أعلى لحدوث مضاعفات زي التصبغات خصوصاً في البشرة الغامقة أو العدوى لو متعملتش بحذر شديد وعند دكتور خبير جداً. تمام، دي الأبليتيف. والنوع التاني؟ تشتغل على الطبقات الأعمق من الجلد من غير ما تأذي أو تشيل الطبقة السطحية. هي بتوصل حرارة أو بتعمل إصابات دقيقة جداً تحت السطح عشان تحفز إنتاج الكولاجين وتجديد الخلايا من جوه. يعني تأثير من جوه لجوه. أيوة، فترة النقاهة بتكون أقل بكتير، أيام قليلة غالباً، وهي كويسة لتحسين التصبغات السطحية، ملمس البشرة، المسام الواسعة، والشد البسيط. غالباً بتحتاج كذا جلسة عشان نوصل للنتيجة المرغوبة. تمام. وفي كمان ليزرات مخصصة لمشاكل معينة زي الفي بيم أو بولس داي ليزر اللي بتستهدف الأوعية الدموية لعلاج الإحمرار والوردية. أوكي. أهم نصيحة في كل ده، اختيار الدكتور الخبير والمتمرس أهم بكتير من اسم الجهاز أو التقنية، وخصوصاً لو البشرة غامقة. لازم الدكتور يكون فاهم كويس إزاي يتعامل معاها عشان يتجنب مشاكل التصبغات. تمام.
كده الصورة أوضح بكتير بالنسبة للليزر والتقشير. طيب بالنسبة للحاجات المنتشرة قوي على السوشيال ميديا، يوجا الوش وترند دهن البقر كمرطب وشرايط المسام اللي بتلزق دي، هل ليها أي أساس من الصحة؟ خلينا ناخدهم واحدة واحدة. يوجا الوش أو تمارين الوش دي معظم أطباء الجلدية مش بيقتنعوا بيها، بل بيحذروا إن الحركات المتكررة والمبالغ فيها دي ممكن تزود خطوط التعبير والتجاعيد بدل ما تقللها. تزودها؟ لأن التجاعيد أصلاً بتيجي من حركة العضلات المتكررة. دهن البقر البيف تالو اللي ظهر كموضة مؤخراً هو ببساطة دهون حيوانية. صحيح هو بينعم الجلد لأنه دهن يعني إيمولينت، لكنه بيفتقد لمكونات الترطيب الأساسية التانية زي الهيومكتنس اللي بتحبس المية. الأسوأ إنه ممكن يكون تقيل جداً على البشرة ويسد المسام ويسبب حبوب لناس كتير، خصوصاً إن تركيبته الدهنية ممكن تكون قريبة من تركيبة الزهم أو السيبم اللي هو أصلاً سبب في انسداد المسام وظهور الحبوب عند أصحاب البشرة الدهنية والمعرضة للحبوب. طيب وشرايط المسام؟ شرايط المسام زي بتاعت بيوري هي ممكن تدي إحساس مرضي وقتي لأنها بتشيل الطبقة السطحية من الرؤوس السوداء، لكنها مش بتعالج المشكلة من جذورها. لو استخدمت بلطف ومش بشكل متكرر قوي غالباً مش بتسبب ضرر دايم، بس في طرق ألطف وأنظف للتعامل مع الرؤوس السوداء زي استخدام غسول أو تونر في حمل الساليسيليك. ياه، كمية معلومات وتفاصيل مذهلة. لو حبينا نلخص كل ده في خلاصة عملية، إيه أهم النقط اللي المفروض نركز عليها؟ بص، الخلاصة هي إن البساطة والاستمرارية هم مفتاح النجاح في العناية بالبشرة. تمام. أولاً، إتقان الأساسيات، تنظيف لطيف مرتين يومياً، ترطيب مناسب لنوع بشرتك، وواقي شمس كل صباح بدون استثناء. دول أهم 3 حاجات. أوكي. ثانياً، الإضافات الذكية لو محتاجين، يعني لو عايز تشتغل على مشاكل معينة ضيف مكون فعال 1 أو 2 بالكتير وضيفهم بحرص وبالتدريج. أقوى 2 مدعومين علمياً هم الريتينويدز بإشراف طبي لو أمكن، وفيتامين سي بتركيبة ثابتة وجودة عالية. تمام. ثالثاً، ودي يمكن الأهم، الاهتمام بالداخل. بشرتك مراية لصحتك الداخلية. ركز على أكل صحي ومتوازن قليل السكر والأكل المصنع. اهتم بصحة جهازك الهضمي، حاول تسيطر على التوتر وتنام كويس. امتنع عن التدخين وقلل الكحوليات. يعني نهتم من جوه وبره. بالظبط. ورابعاً، الصبر والنظرة النقدية. العناية بالبشرة دي ماراثون مش سباق سرعة، النتائج بتاخد وقت. خليك نقدي تجاه الموضة والدعاية والإعلانات المبهرة. مش كل حاجة غالية تبقى كويسة، ومش كل حاجة جديدة تبقى فعالة. فأغلب الأحيان الأقل هو الأفضل. less is more. طيب لو حد عمل كل الأساسيات دي وجرب روتين بسيط ولسه عنده مشاكل مش بتتحل أو بيدور على نتائج أقوى وأسرع، إمتى يكون لازم يلجأ لدكتور جلدية؟ هنا بقى بيجي دور الخبراء. لو في مشكلة جلدية واضحة ومستمرة زي حب شباب عنيد، إكزيما، وردية، تصبغات عميقة، أو لو حد بيدور على تحسين ملحوظ في علامات التقدم في السن ومستعد للإجراءات، يبقى دكتور على طول. يبقى لازم يستشير دكتور جلدية شاطر ومعتمد. الدكتور هو الوحيد اللي يقدر يشخص المشكلة بشكل دقيق ويوصف علاجات أقوى زي الريتينويدز اللي بروشيتا أو أدوية تانية بالفم لو لازم الأمر زي أدوية حب الشباب القوية، أو يقترح الإجراءات المناسبة في العيادة، ليزر، تقشير، حقن، بناءً على حالة كل شخص. تمام. ومهم جداً لما تختار دكتور تدور على حد عنده خبرة وسمعة كويسة، وخصوصاً لو هتفكر في إجراءات تجميلية أو لو بشرتك غامقة، واسأل عن أسلوبه، هل بيعمل خطة مخصصة ليك ولا بيطبق نفس البروتوكول على كل الناس؟ نقطة مهمة دي. يبقى طب كل ده معناه إيه في النهاية؟ معناه إن أهم حاجة هي بناء روتين عناية بالبشرة يكون واقعي ومستدام ومناسب لنوع بشرتنا وأسلوب حياتنا وميزانيتنا، والأهم يكون مبني على فهم علمي سليم مش مجرد تقليد لترندات بنشوفها على الإنترنت. بالظبط كده. ونفتكر دايماً إن صحة ونضارة البشرة الحقيقية بتبدأ من جوه. الاهتمام بنوعية أكلنا، بصحة أمعائنا، بمستوى التوتر في حياتنا، وبجودة نومنا. كل العوامل الداخلية دي تأثيرها على المدى الطويل ممكن يكون أعمق وأقوى بكتير من تأثير أغلى سيرم ممكن نشتريه. بكده نكون وصلنا لنهاية تحليلنا المفصل ده لعالم العناية بالبشرة.
فعلا في نقط كتير تدعو للتفكير وإعادة تقييم للي بنعمله كل يوم. وفي سؤال أخير كده ممكن نسيبه للمستمع يفكر فيه. بما إننا اتفقنا على قوة العلاقة بين صحتنا الداخلية ومظهر بشرتنا، يا ترى لو جربنا نعمل تجربة إيه؟ لفترة معينة، شهر مثلا، نركز فقط على تحسين العوامل الداخلية، يعني نلتزم بأكل صحي جدا، ننام 8 ساعات كل ليلة، نمارس رياضة بانتظام، ونتعلم طرق فعالة للتعامل مع التوتر. وفي نفس الوقت نبسط روتين العناية الفارجية لأقصى درجة، مجرد تنظيف لطيف، مرطب بسيط، وواقي شمس، من غير أي سيرومات أو علاجات إضافية. وبعدين؟ يا ترى النتيجة هتكون إيه؟ هل ممكن نكتشف إمكانيات بشرتنا الحقيقية وقدرتها على إصلاح نفسها بنفسها بشكل يفاجئنا؟ يمكن أكتر من إضافة منتج جديد غالي؟ دي تجربة شخصية ممكن تكون نتائجها ملهمة جدا. فكرة ممتازة للتجربة والتفكير فعلا. شكرا لمتابعتكم لتحليلنا ده، ونتمنى نكون قدمنا رؤى مفيدة. إلى اللقاء في تحليل معمق جديد.